پہلا باب حروف کا تعارف تختی نمبر 1 سبق مفردات الف الف با با تا تا ثا ثا جيم جيم حا حا خا خا دال دال ذال ذال را را زا زا سين سين شين شين صاد صاد ضاد ضاد طا طا ظا ظا عين عين غين غين فا فا قاف قاف كاف كاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو ها ها همزة همزة يا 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 يا